بالعلم بل بالأدب. Alhamdulillah, bismillah, daf jadid matialectuto.com. بالنسبة لهاد الفيديو غادي نشوفو بإذن الله l'option insérer une note de bas de page. شنو مقصود بلوبسيون insérer une note de bas de page؟ غادي نعطي مثال. عندي مثلا ان دوكيومون فيه 5 باج وحنا في لا بروميير باج كيما تيبان لكم هنا باج 1 sur 5. عندي بعض الاشياء مهمة صبغتها مثلا بلا كولور جون. فهاد الاشياء المهمة تنبغي مثلا نبين من خديتها او شنو المقصود ديالها، فتن اجوتي ou insérer les références. فautomatiquement الوورد insérer le chiffre 1 ومن بعد تيطلب مني على اساس نكتب من خديت هذاك الباساج او شنو المقصود مثلا من هذيك الجمله اللي كتبتها تماك. فهادو سابيل اون ريفيرونس او لاجو ديال لي نوت دو با دو باج. فلا ديتو البال غادي نمشي نطلع لهنايا وفقط نحط الكورسور في لو 1 وهنا تي انديكي او تي افيشي لوبسيون او لانفورماسيون ليفر ابخوندر مايكروسوفت وورد 2010. فهادو هما لي ريفيرونس دو با دو باج. غادي نحاولوا نطبقوهم في وسط هاد لا فيديو. ناخذ كسبيل المثال هاد الجمله اللي عندي هنا وماشي لابد نصبغ هاد الجمله بلو جون، ففقط صبغتها غير باش نسهل ليكزامبل. كذلك ماشي لابد نحط كورسور في الاخر ديال الجمله، لا يمكن نحط كورسور في اي مكان بغيت. هنا بالنسبه للكا ديالي غادي ناخذ في هاد ليكزامبل غير لا فان دو باراغراف ولا لا فان مثلا ديال هاد لا فراز اللي كاينه هنا. تمشيو مثلا اون فوا تنكليكي هنا نمشي لريفيرونس اونغلي ريفيرونس في لو جروب نوت دو با دو باج عندي لو بوطون insérer une note de bas de page. فقط كليك اوتوماتيكمون الكورسور تيكتب 2 وهنا تيمشي لو بوين دانسيرسيون تيتسناني مثلا نكتب لها ريفيرونس ديال هاد لا فراز اللي عندي هنا. فغادي نكتب مثلا غير فقط ليفر ابخوندر مايكروسوفت وورد مثلا 2010. ناجوتي لانفورماسيون ديال لا باج بهذا الشكل اوتوماتيكمون نزاد لو شيفر 2. غندخل لاباج هنا حنا في لاباج 1 غادي ندخل في لاباج 2. كذلك عندي هاد الشيء مهم نحط كورسور هنا نفس لي زيتاب غادي نكليكي على insérer une note de bas de page. فقط كليك نفس لو برينسيپ يعني غادي نجي نكتب فقط ليفر مايكروسوفت اكسل مثلا باش نبدلو شويه 2010 بحال هكا. نرجع الفوق هنايا بهذا الشكل. غادي نحط الكورسور بلا غادي نتعمد نحط الكورسور في الديبي دو باراغراف في لاباج 1 وعندنا دوطخ اوبسيون كاينين في نوت دو با دو باج. نوت لاحظوا لوبسيون او لو بوطون نوت دو با دو باج ولكن سويفونت غادي نكليك عليه غادي يديني في هاد لو 1 اللي كاين هنايا. نعاود نكليك عليه ولكن قبل غادي نكليكي هنا شنو عندي نوت دو با دو باج سويفونت. نعاود نكليك عليه داني هاد دوزيام نوت دو با دو باج او يمكن نرجع الاولى باش غير بنوت دو با دو باج سمحولي بريسيدونت في هاد المكان تنرجع لهنايا. هنا ملي تنكليكيو تنلقاو بعض الاشياء نوت دو فان سويفونت نوت دو فان بريسيدونت. اون ريمارك حنا خدمنا باش انسيري اون نوت دو با دو باج ولكن كاين اون اوتر اوبسيون كيما تيبان لكم انسيري اون نوت دو فان. غادي نديرو بتي تيست. غادي نحط كورسور في هاد المكان قدام انفورماتيك وغادي نكليكي على انسيري اون نوت دو فان. ولاحظوا هنا لو بوين دانسيرسيون فين مشى ديريكتومون لا باج 5 sur 5 بمعنى مشى لا ديرنيير باج عندي في الدوكيومون. هذا هو الاختلاف ما بين انسيري نوت دو فان و انسيري نوت دو با دو باج. نوت دو با دو باج تنبقاو في لا باج نفسها بينما انسيري نوت دو فان تيدينا في الاخر ديال الدوكيومون. وغادي نكتب هنا مثلا ابخوندر مثلا ابخوندر مثلا مايكروسوفت اوفيس على سبيل المثال بحال هكا ونطلع الفوق بهذا الشكل. وعندي هاد لو اي اللي تيدل على لا ريفيرونس هنايا. بالنسبه لي زانفو بو تيبانو فقط غير في لي زيكرون فكليك او فقط نحط الكورسور باش تافيشي لانفو بو. اون ريمارك مثلا هاد لو اي اللي كاين هنايا هاد لو ان اللي كاين هنا واش يمكننا نبدلوهم؟ مثلا ما بغيتش لو اي بغيت يكون باغودر الفابيتيك ا بي سي. هنا بغيت يكون دي سامبول صحيح يمكننا نبدلو هاد الاشياء. ديما في لونغلي ريفيرونس في لو جروب نوت دو با دو باج وعندي هاد لو بوطون qui s'appelle le bouton bas de dialogue. كليك على هاد البوطون bas de dialogue وعندي لي زوبسيون نوت دو فان و نوت دو با دو باج. اون ريمارك لما كانش اكتيف لوبسيون نوت دو با دو باج فقط انولي غادي نحط الكورسور غير هنا مثلا بحال هكا غادي نشونجي فقط غير كليكيت باش تاكتيفا هنا. فالا بغيت نتحكم في هاد لي نوت دو با دو باج كيما عندكم فقط كليك ومن بعد نبدل لي زوبسيون اللي بغيت هنا. غادي نشوفو هنا ليكزارسيس فاش في نوت دو فان اللي كاين هنا كليك على نوت دو فان وهنا première option fin de section
ولا fin de document. هنا بالنسبه لينا غادي نخليو fin de document وملاحظه fin de section مهمه بزاف غادي نشوفوها في الفيديو اللي جايه باذن الله حقاش كاين اختلاف كبير ما بين fin de section et fin de document. convertir يعني من note de bas de page en note de fin او العكس من note de fin de page من note de page ولا لي دو على حساب لو شوا اللي بغيتو. format de nombre لاحظوا هنا يمكن لكم تعزلوا لو فورما اللي بغيتو فغادي نجي مثلا ننزل ABC. personnaliser عندكم دي سامبول commencer مثلا نقدر نقول لي commencer par B ماشي A فتبقى يعني دي زوبسيون يمكن لكم تيستيهم. numérotation continue الى غير ذلك. هنا عندي appliquer les modifications à tout le document. غادي نرجع هاد لوبسيون بالنسبه للنوت دو با دو باج. في الحقيقه هنا غادي ندير فقط appliquer ولاحظوا انفورماتيك تتولي نيميروتي بلو ا. هنا لازم تعاود تاني اون نوت دو فان غادي يعطيها اوتوماتيكمون بي. اون رمارك كاينه هنا في هاد لوبسيون يعني لتحت ديال ابليكي لي موديفيكاسيون يعني مهمه يقد الانسان يحتاجها. فلاحظوا ديما في لاباج 1 عندي لا بروميير نوت شنو عطاها لو شيفر 1 لا دوزيام نوت عطاها لو شيفر 2. غادي ندخل لاباج 2 ولاحظوا هنايا في لاباج 2 هنايا لا تروازيام شنو عطاها هنايا نوت دو با دو باج 3. فبعض الاحيان تنبغيو مثلا من ندخلوا لباج جديده ما يمشيش مثلا ما يكملش الحساب مثلا يبدا لا نيميروطاسيون من جديد بحال هنا في باج 2 عاود يكتب لو 1 2 3 ويا غادا كل باج يعطيها مثلا ريفيرونس دو باج مستقل ما يتبعش لا نيميروطاسيون. فكيفاش ندير الاشياء فقط نمشي نفس الخطوات هنايا نكليك على بوطون بواطو ديالوج note de fin de page وهنا لاحظوا في l'option في la rubrique appliquer les modifications. appliquer les modifications ما نقوليش à tous les documents. numérotation سمحوا لي غلط ماشي هاد البلاصه. format numérotation ما نديرش continue ولكن لاحظوا عندي l'option recommencer à chaque section غادي نقول لا recommencer à chaque page يعني كل باج من ندخل لها عاود الحساب من جديد. appliquer ونمشي ندير ان بتي تيست. لاحظوا هنايا في لاباج 2 عندي لو 1 وعندي هنايا هنا في لاباج 2 يعني عاود الحساب من جديد. في لا بروميير باج عندي دو نوت دو با دو باج اللي هما 1 2. فهذا هو بالنسبه لا ريفيرونس